اليوم درت لكم un mini vlog. Donc بديت بشعري، درت un bain d'huile. Ça fait très longtemps ما درت un bain d'huile شعري، donc درت غير في la racine. هدايا prochainement نهضر لكم عليه، راهو داير حاله هاد الزيت، donc يطول تاني الشعر، يكتفو، يدير بزاف حاجات. المهم prochainement نهضر لكم عليه. En attendant، كي درتو في شعري رحت نقيت البطاطا، راح ندير la purée. Donc بديت قشرتها et tout. كان en attendant حنقولها واحدة اخرى، en même temps plutôt، راح خليل كان برا ومن بعد قضى لي et tout. Donc قلت نحي نقشر البطاطا، نحيها من الطريق، نقطعها ونخليها تغلي. Donc درت معكم des stories هكا spontanées، عندي شحال ما صورت هكا، donc يا قلت الله اليوم ن partager معكم. Donc قشرتها، غسلتها، نقيتها وقطعتها. وراها راحت كي جا خليل جاب لي الخضرة et tout. Bon، حنا رانا زوج في الدار، donc ما نقدوش بزاف، mais حطيتهم اكثر من رطل هذوما. المهم جبت طوماطيش، البصل، الزروديه، الخيار، القرعه، البطاطا déjà كان شرا البارح، قلت له تاني الحشيش والمعدنوس. Donc après هادو حطيتهم في sachet congélation وحدهم، ومن بعد خملت كامل هاد الخردات تاع الساشيات اللي كانوا محطوطين في الارض. قلت له جيب لي 100,000 هكا باش اللي بقى كامل نكونجليه. D'ailleurs déjà اليوم درت la purée قيس العشاء والغدوه الفطور ثاني، donc نخلي à côté اللي نديرو العشاء والفطور والباقي كامل congelé، كي نسحق نجبد. Voilà، نديرهم في sachet congélation. دوك نوريكم، نغسلهم قبل. هنايا كنت شفت بلي كان خلاص الخل ونسيت بلي ما كاش، نسيت ما قلتلوش يشري، donc غسلتهم غير بالملح، درت قنطار ملح. المهم عمرتها ملح هذيك les escalopes هكا باش نكمل لكم la suite. On sait jamais تقولوا لي normalement ديري الخل، اني قلت لكم قبل ما تريبونديو لي صحيتو. Normalement ديري الخل، اني قلت لكم قبل ما تريبونديو لي صحيتو. كيما راكم تشوفوا هنا حطيت كامل في les sachets congélation. كاين les tranches كبار حطيتها وحدها، كاين les صغار درت زوج في sachet، وخليت هنايا اللي تمشاو به وغدوه نخرج يفطروا بهم. Voilà. Sinon les filles، entre-temps راهي طيب البطاطا وكامل فريت كامل واش عندي، نجوز ندوش rapidement هكذا نكون à l'aise، ومن بعد نشف غير شعري ونجبدو، c'est tout. Donc comme toujours les gels douche هذوما نموت عليهم تاع la marque Jenny Flower تاع فاليريا. عندهم plusieurs senteurs، mais عندي انايا هاد les trois برك. Mon préféré هدايا تاع truffe و chocolat، اللي يحبوا ريحه الشوكولا حيعجبكم بزاف، ريحتو بزاف شابه، même packaging تاعو شباب، فيه 300 مليلتر، يشد لكم très très longtemps، ستانو شوية يرغوين très très bien. كاين هدايا تاع العسل تاني، هذا ريحتو بزاف شابه. وهدايا شوفوا انا mes préférés، هذا يجي الاول ومن بعد هذا يجي deuxième strawberry cheesecake، هذا يريح بريحه la fraise ثاني، هذا نقدر نكملو ريحتهم grave grave شابه ويشدوا في le corps و يرطبوا la peau، ما ينشفوش، ماشي هذاك le genre تاع gel douche اللي تلقاو la peau تاعكم ناشفة كاع. Donc هادو ما راهم disponibles في كامل les cosmétiques، donc خيكم يفوت.